السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله التيسير للجميع، ونتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير، والله يهدي ما خلق والله يجيب السلامة للجميع. غبرنا عليكم شوية حيت الوقت شوية ما كاين ما يدار. هاد شهر 8 تيكون صعيب شوية، راه الإنسان مريح. إوا درنا واحد شوية ديال الراحة، خرجنا الوليدات درنا بهم، سافرنا بهم. ايوا هادشي اللي عطا الله، راه يلاه جينا بينا نبداو الخدمه ان شاء الله، وغادي يكون الخير ان شاء الله بحول الله. تعطلنا ما درنا في حتى فيديو ما رميناه في القناه. قلنا اليوم نديرو شي فيديو نشاركوه مع خوتنا وصافي. الفيديو اللي بينا نديرو اليوم هو واحد القصه اللي هي قصه واقعيه، والله العظيم الا قصه واقعيه. ودابا راه كنستغرب في هاد القضيه هادي. انا نعاود لكم اخوان هاد القصه كيفاش واقع. واحد السيد في العيد الكبير، تقريبا بقات العيد الكبير شي 3 ايام اللي بقات العيد الكبير، كان جالس مع واحد السيد كاين في السوق كيدير الماكله. راجل كيبان زوين دريويش، هادشي هو المشكل، تيبان السيد دريويش يعني خدام على وليداتو. جاب ديال الهضره ديال العيد الكبير راه غالي مات غالي، ويقول لها ودي انا راه ديك البركه اللي عندي راه خسرتها على المدام، عندي مريضه خسرتها عليها، والله ما عندي باش نعيد. هذاك السيد قال هذا السيد هذا من اللي داير هذا مناضل عليه، عزيزين عليه وليداتو، عزيز عليه مرتو وموت وليداتو، من اللي خسر عليها هاد الفلوس باش يعيد على مرتو. يعني هذا انسان ترفع عليه القبعه، يعني مرتك موت الوليدات ديالك ودهز ديك البركه باش تعيد وتخسر عليها، يعني انت راجل محترم باش نهضروا في الواقع، انت راجل كتستحق الوسام. يعني ملي طليتي في موت وليداتك وخسرتي على ديك الفلوس راك راجل مزيان. الغريب في الامر هو هذاك السيد ملي سمع هاد الهضره قال لي اودي انا قابل نعاونك، نعطيك 6000 نعطيك 4000 ما كافياكش، المهم خليني غنشوف كيف ندير. هذاك السيد اش فكر مشى للدراري ديال السوق كيحشموا منه ما يقدروش يقولوا ليه والو، مشى عند الناس ما ذكر حتى السميه ديالو. اللي وصل عليه تيقول لها ودي بالتعاون في واحد الحسنه باش ما سخاك الله. تيقول له ودي واحد السيد راه ما عندوش باش يشري العيد، كاين اللي عطى 4000، كاين اللي عطى 100 درهم، كاين اللي عطى 8000، كل وجه ديالو علاش قدروا الله. دار على هذوك الناس تقريبا واحد الساعه تقريبا او ساعه ونص تقريبا، جمع واحد البركه فيها تقريبا شي 41000 ريال. جا عند داك السيد شي وحدين قال له ودي اعطي من جيبك تدوز عندنا ونعطيهم لك حتى غدا ان شاء الله نعطيك. يعطيه شي حاجه من جيبك تقريبا شي 600 درهم ولا 650 درهم. جا المحل ديالو، جا عنده داك السيد قال ليه اندرا، قال ليه شوف، قال لي راه شي وحدين راني جمعت واحد البركه، ولكن شي وحدين راه قال لي تما غنعطيوك الفلوس، ولكن راه ما عطاونيش، قال لي حتى غدا خلي هاد البركه تنجمعها غدا ونعطيك باش تمشي تشري. قال لي ويقول ليه، قال لي صافي ماشي شي باس ما كاين، قال لي باش تكون شي بركه زوينه باش تشري، باش تقضي الغرض نجمع لك هذيك البركه اللي بيعطوك دوك الناس باش تلقى باش تشريها عند السوق غالي، غنعطيك هذيك البركه نزيدوها على هذيك البركه اللي باقا عند الناس وسير شري بها. قال لي انا راه قاداني شي 36000 ولا 38000 ولا 34000، راه قاضيه لي الغرض راه شاري بها. قال لي الا قاضيه لك الغرض 36000 ريال، عطا هاكا 36000 باش تمشي تشري. قال لي قاضي الغرض، قال لي واش قادا، قال لي قاداني الله يجعل البركه. جبد لي هذيك 36000 عطاها ليه، بقات عنده 5000 ريال في جيبو في يديه. قال لي هاك هادي سير شري بها داكشي اللوازم اللي خاصين بحال الفاخر والمسائل وكذا. شدها قال لي الله يعطيك الخير. وتعالوا تشوفوا الطمه الكبرى، باش حنا هاد العرب ما عمرنا غادي نربحوا ولا غنشوفوا النهار الابيض، لان الفعيل ديالنا فعيل ابليس، ماشي فعيل المسلمين، فعيل ابليس. حيت بحال هاد القضيه كتجعلك دير شي ما باقيش تشوف البشر كاع ولا توريها شنو كاين ولا شنو. مشى داك السيد سافر داز مع وليداتو، تم جاي للسوق وقف عليه واحد قال ليه من دوك اللي ساهموا، قال ليه واش ما حشوماش عليك فلان السيد خليتيه بلا ضحيه، جا عندي هنا كيبكي قال ليه فلان دار ليا ودار ليا وما عطانيش وخلاني بلا ضحيه، وقسم بربي العلي العظيم الخوت لهادشي اللي واقع. تفاجأ السيد قال لي اش بغيتي تقول، قال لي هذه هي الهضره اللي كاينه. قال لي هاجي معايا، خلاه ورا واحد الباش، دخل عند داك السيد قال ليه شحال عطيتك اخويا باش تشري، قال لي عطيتيني 36، قال لي شحال عطيتك باش تقدا، قال لي 5000. والسيد الاخر اللي من اللي ساهم في ديك البركه تيتصنت. خرجوا لعندو
يا ولد الحراميه قلت لي جيتي تبكي عليا بالدموع، وبكى بالدموع، قال لي فلان خرج عليا، قال لي جيتي تبكي بالدموع وقلت لي ما عطانيش وخلاني بلا عيد وتكرفس عليا ومشى طلب بيا. هذاك انا بقى اللي عطا الله قلنا انا هذا الشيء الخوت وقع لي انا. هذا السيد اللي جا عندي قال لي ملي سمع بحال هذا الموضوع هذا قج هذاك طلع عليه السكر بغا يضربو، قلت ليه زكا تفرق مع هذا السيد. بقيت غير كنشوف فيه قلت ليه يلا فحالك هذا بتضيع فيه الوقت، يلا فحالك. قلت له انت سمعتي كلشي. قال لي الوالد ديالي عيطت، قال لي الوالد ديالي ملي جا عندي وقال لي هاد الهضره عيطت للوالد ديالي وقلت ليه راه كاين وكاين، قال لي فلان ما يديرش هادشي، ما يقدرش يدير هاد الحوايج هادو. هاد السيد بقى مفاجئ، ما يمكنش. واش تصور انت تجمع لواحد السيد وتمشي تشري ليه ويجي وراه عباد الله. وهاد الهضره جاب والله هاد السيد مرضي الوالدين ملي جا انا تشاور معايا هذا الموضوع وقال لي توفيق راه خبيتها، ما قال لي الوالد ما تقولهاش، ولكن انا قلتها لي، قلت ليه مزيان لان كاين بعض الناس اللي ساقوا الخبار هاد الهضره ويتصرفوا عليها معقول. ودخلنا عليكم والله الاخوان اللي شاف هذا الفيديو هذا وسمع هذا الموضوع هذا اش غادي يقول. والله العلي القادر اقسم بربي العلي العظيم الا هادشي اللي واقع، راني ما حرفت فيه ما زدت فيه، هادشي اللي واقع. الا هاد السيد هذا دخل بيا السوق وقال لي راه فلان راه ما عطانيش وراه خلاني وانا جمعت وجا عندي للدار، بعدا اصلا بعدا واحد النهار جا عندي للدار فاش عطيت ديك البركه، النهار الاخر جا عندي للدار قال لي توفيق ديك الامانه اللي قلتي لي واش موجوده. وهذا راه ماشي شي حماق نقولوا ولا شي واحد، راه بنادم عنده وليداتو تنقولوا راه الله يكون في العوان الظروف وكذا. هادشي باش تعاوننا معاه درنا معاه هاد القضيه هادي، والناس اللي عطاو ديك البركه حنا غير تصرفنا مع الناس وعطاو يجمعوا لي ديك البركه. ولكن جا عندي هذاك فاش قلت لكم جا عندي للدار قال لي ديك الامانه واش جمعتيها ليا. قلت له خويا دوك الناس راه ما بقيت مشيت لعندهمش وقال لي يعطيني من جيبي وانا ما عطيتش، ولكن الا مشيت شديتها عندهم خصني نعطيها لك، انا راه ما بقيتش شديتها عندهم راه صافي السلامه كنت قضيت الغرض الله يسهل. ودخلنا لكم والله الاخوان دابا واش كيفاش يخلوا الانسان واحد اخر يشوف بحال هاد المناظر ولا يوقع له بحال هاد المنظر باقي يدير الخير. يلاه كيف ديروا شي واحد اللي بحالي وقع له هاد المنظر واش باقي يدير الخير. يعني راه لا اله الا الله محمد رسول الله كما تنقولوا حوته تخنس الشواري، ولكن كاينين الرجال وكاينين الشميت ولاد الحرام. كاينين الرجال وكاينين الشمايت، والشماته ديما تبقى شماته، وبحال هذا النوع راه تبقى يشماته الانسان راه. ولكن دابا نقول لكم الانسان راه تيوزن بنادم، الانسان ما عمرك تعلم اشنو تحت راسو، ما عمرك تعرف كيف داير. والسلام عليكم الاخوان والله يعاون، السلام عليكم.